السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أينما كنتم في جميع الدول العربية والغير العربية، إخواننا المسلمين، حياكم الله ومرحبا بكم. وكل مريض يتألم في صمت أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء لا يغادر سقما. وكل من يشاهدني الآن، أو مثلا عندك شخص مريض وداخل كي ترى الوصفة أو كي تشاهد هذه الوصفة، كنتمنى لك شفاء العاجل لك والأعز الناس لك، والله إنها دعوة من القلب، يعني بدون أي نية سيئة. إذا خوتي، قبل بداية الفيديو فقط رسالة قصيرة لمن لا يحب أو لا يريد يعني معرفة معلومات على الوصفة، يعني يريد فقط الوصفة مباشرة. أنا دائما أحب أن أضع الوصفة تكون وصفة متكاملة، أعطيكم الوصفة ولكن ليست فقط مكونات وأنت لا تعرف هذه المكونات فقط عشوائي. أعطي الوصفة وأعطيك المكون لكي تعرف ماذا تأكل أو ماذا تأخذ ولماذا يصلح هذا المكون ولماذا استخدمناه في هذه الوصفة. لهذا أنا كنعطيكم الوصفة كنقول لكم على كل مكون راه شنو هي الفوائد ديالو في هذه الوصفة والدور ديالو في هذه الوصفة. لهذا أنا الفيديو كيقولوا لي بعض الناس أنك تطيلين الفيديو، أنا لست متعمدة وقسما بالله أنني يعني لست متعمدة أني أطيل الفيديو، فقط أحب أعطيكم فيديو متكامل عفوا. ولمن لا يهمه الأمر يمكنك تسريع الفيديو، عندك حق أنك تسرع الفيديو ولا ترى الفيديو كامل، ليست هناك مشكلة، لكن دع الناس تستفيد فقط. أنت لا تريد الاستفادة، سرع الفيديو فقط ونقطة نهاية. إذا بسم الله على بركة الله. هذه الوصفة ما شاء الله تبارك الله فعالة جدا في القضاء على الناس التي تعاني من السعال المزمن، التهاب رئوي أو كذلك التهاب الصدر. وفي نفس الوقت الوصفة هي تعتبر مقوي فعال الجهاز المناعة، يعني تقوي الجهاز المناعة في نفس الوقت. إذا مكونات الوصفة تابعوا معي فقط، أنا عندي عينة وسأقول لكم المقادير بفمي. يعني بالنسبة للعسل سنحتاج، عندي هنا العسل، وعندي عفوا الحبة السوداء اللي هي حبة البركة. طبعا أنا كنستخدم هذه الحبة، هذا أنا أتكلم لكم على الناس اللي كتبقى هناك تساؤلات على حبة البركة. هذه كذلك نفس الخصائص حبة البركة، لأنها تختلف من بلد إلى آخر نوع حبة البركة، لكن العديد من الناس عندهم أو كيستعملون هذه، ومعروفة هذه بحبة البركة. وخا حبة البركة الأصلية اللي كيقولوا عليها هي كتكون حبيباتها كبيرة نوعا ما، لكن هاد الصغيرة أو كنسميوه في المغرب السانوج هي المقصودة في هذه الوصفة. وعندي الزنجبيل، وعندي مكون ثالث اللي هو الخروب. كنخلي لكم الصوره ديالو في الفيديو، صراحه ما توفرش معايا، لهذا هذه هو صوره الخروب تستخدموه، يعني تصبح المكونات 4 مكونات بهذا الخروب. اذا بسم الله على بركه الله. بالنسبه لمقدار العسل سنحتاج ربع كيلو عسل. هنا ما عنديش ربع كيلو، لا اتوفر على ربع كيلو كامل، لكن انتم ستستخدمون في الوصفه ربع كيلو عسل النحل الصافي والطبيعي 100%. فالعسل من المعروف بخصائصه المضاده للجراثيم، وانه يساعد ايضا على تهدئه الاعصاب وتعزيز المناعه، وكذلك الحد من انتشار عدوى الالتهاب الرئوي وتخفيف من أعراضه. يعني يمكنكم كذلك استخدام العسل للتخفيف من أعراض الالتهاب الرئوي الحاد جدا. هذا بالنسبة للعسل. بالنسبة للمكون الثاني اللي هو الزنجبيل المطحون، ويستحسن أنكم تأخذون زنجبيل طري وتطحنوه عند العطار، يعني يكون حديث الطحن. بالنسبة للزنجبيل من أكثر الأعشاب استخدام في هذا أو في مثل هذه الوصفات، خصوصا يعني في علاج الأمراض التنفسية، لأنه مضاد للبكتيريا ويحد من التنفس المتقطع في الالتهاب الرئوي عند بعض الحالات. وغادي نحتاجوا الحبة السوداء اللي كما ذكرت لكم اللي هي هذه السانوج، لأن الحبة السوداء نوعان، الكبيرة وكاين هذه الصغيرة، هذه كتعتبر حبة سوداء كذلك، والثانية حبة سوداء. المهم أنا كنقصد السانوج هذا. بالنسبة ما شاء الله، يعني هاد حبة البركة اللي كنستخدموها في العديد من الوصفات عندها تأثير سبحان الله، وواحد الدور فعال في تنشيط أول حاجة الجهاز المناعي، وهذا كيساعدنا بطبيعة الحال في الوقاية وفي العلاج من أمراض المناعة وأمراض السرطانات. فحبة البركة جيدة ومعروفة، ويعني شيء منتشر جدا، معروفة أنها ممتازة لأمراض الرئة والجهاز التنفسي والربو. يعني سبق حطيتها لكم في وصفة وصفة لعلاج نهائي للربو اللي استخدمتها هي والعسل المطحون، هذا علاج ممتاز للربو. وعدة من العلاجات حطيت لكم ديال ضيق التنفس. فكما ذكرت لكم لانها كتحتوي على زيت
او الزيوت الطياره هي الفعاله الموجوده فيها. هذه كتكون ضد الهستامين، بالاضافه الى انها تحتوي على مركب الثيموكينون. هذا المركب سبحان الله يساعد على التوسع او توسيع القصبات وعلاج الربو القصبي كذلك. اذا هذه هي المكونات. وغادي نحتاج المكون الاخير اللي هو الخروب هذا هو شكله المطالع عندكم في الصوره، كنحتاجوه تشتروه على هذا الشكل، وبعد ذلك تقومون بطحنه. فالخروب كيتعتبر كذلك كمسكن وكيساعد في معالجه امراض الجهاز التنفسي يعني بشكل نهائي، لان هذا الخروب سبحان الله كيستخدموه كذلك كعلاج للسعال الحاد ومرطب وموسع للشعب الهوائيه، وايضا كيقوي الحبال الصوتيه اللي عندهم بحه في الصوت، وكيعالج الجيوب الانفيه ويخلص من الربو والحساسيه. لهذا استخدمنا هذه المكونات في هذه الوصفه باذن الله. طبعا هذه الوصفه ليست عشوائيه، بل هي وصفه مجربه من العديد من الاشخاص، ليس فقط واحد، ومجربه يعني لا اذكر لكم كل يوم يعني من هو الشخص الذي يعني جرب الوصفه. انا اقول لكم ان العديد من الناس، ليس فقط شخص من افراد الاسره، ولكن كثير ناس تعطاتهم هذه الوصفه واعطاتهم نتيجه فعاله. الان نمر لطريقه التحضير. اذا اول حاجه المكونات يجب ان تكون كلها يعني مطحونه عندنا. اذا هنا عندي الزنجبيل مطحون، يكون مطحون بهذا الشكل. سنحتاج الى ملعقه كبيره من الزنجبيل، ملعقه كبيره من الحبه السوداء، وملعقه كبيره من الخروب مطحون. طبعا الخروب تشتروه وتقومون بطحنه في البيت لا مشكله. اذا عندي هذا الزنجبيل مطحون. الان ساقوم بطحن الحبه السوداء واعود معكم، وكذلك الخروب. اذا طحنت الحبه السوداء اصبحت عندي بهذا الشكل. فقط للاشاره اشاره بسيطه، الناس التي تقول ان عندما نقوم بطحن حبه البركه او السانوج يفقد فوائده، انا اقول لكم هذه المعلومه لا صحه لها، يعني معلومه لا اساس لها من الصحه، فمعلومه خاطئه. ما كاينش شي مقوله او شيء يثبت على انها تفقد فوائدها، وعديد من الدكاتره تكلموا على هذه النقطه بالضبط. اذا عادي انكم تطحنوها. اذا بالنسبه الان الطريقه، طبعا طحنت المكونات والخروب كذلك تقوموا بالطحن ديالو. اذا ناتي بهذا الشكل، ناخذ ربع كيلو من العسل، يكون ربع كيلو بهذا الشكل، وكنضيفوا ليه ملعقه حبه سوداء مطحونه، ملعقه كبيره طبعا من الزنجبيل المطحون، وملعقه كبيره كذلك من الخروب المطحون اللي ذكرت لكم مع هذه المكونات. اذا نقوم بعجن هذه المكونات او خلطها مع بعض حتى تندمج لينا ونحصلوا على واحد الخليط اللي هو منسجم او مندمج مع بعض هكذا. بسم الله على بركه الله. فقط بهذا الشكل هكذا كيصبح عندنا. كتحطوا او كتحتفظوا به في قنينه من الزجاج، وفضلا طبعا ورجاء منكم انكم عندما تستخدمون الوصفه فقط استخدموها بملعقه خشب، يعني من الاحسن، لان عندنا هنا العسل، والعسل دائما فقط توصيه انكم تستخدموه حتى مرات كتلاحظوا انني كنستخدم ملعقه كتكون حديد، لكن انا هادشي اللي كنعمل صراحه نتوما ما تعملوش، انا فقط كيوريكم الوصفه. عملوا ملعقه خشب او بلاستيك باش العسل كيبقى محافظ على الفوائد ديالو. بالنسبه للطريقه، بعد ما كتخلطوا المكونات كتبقاو تاخذوا ملعقه كبيره 3 مرات في اليوم قبل وجبه الاكل، 3 مرات في اليوم قبل وجبه الاكل او وجبه الطعام قبل اي وجبه. ويمكنكم كذلك يا انكم تستخدموها تحطوا يعني تضعون الملعقه بفمكم وتشربوا وراءها الماء، او تقومون بخلطها مع الماء الدافئ وشربها عفوا، وباذن الله تعالى سترون العجاب مع هذه الخلطه. فقط تستخدموا الوصفه تقريبا كم يوم، او على حسب كل واحد، يوم يومين 3 بالكثير، يعني على حسب كل واحد. وغادي تشوفوا ان باذن الله تعالى اللي عنده سعال مزمن، عندك التهاب الرئه والتهاب الصدر، ذبحه في الصدر، اي شيء باذن الله سيختفي، وغادي تلقاو النتيجه عليها من اول استخدام. وفضلا منكم، لان الناس كتسال اللي جرب وصفه يشاركنا في التعاليق ديالو، لا مشكله، سواء سلبيه تعاليق او ايجابيه، فقط شاركوا باش هكذا الناس تستافد. واي واحد فضلا كنأكد على الناس خصوصا اللي جربت الوصفه ونفعتها تشارك التعاليق، لان كيدخلوا ناس يريدون يعني الاقتناع،
يريدون أن يروا ناس جربوها وعطاتهم فائدة. إذن إخواني هذه هي الوصفة، وما شاء الله يعني كل شيء عندنا في الطب البديل وفي العلاج النبوي، ويعني ما شاء الله يعني علم الطب البديل أو طب الأعشاب تعتبر أحد أهم الطرق التي يمكن من خلالها يعني العلاج، سواء في التخفيف من حدة الأمراض أو علاج نهائي للالتهابات الرئوية. فالكل شيء موجود في الطب البديل، وصدق الرسول عليه الصلاة والسلام. والله سبحانه وتعالى وكذلك الحمد والشكر على نعمة الإسلام. دمتم في رعاية الله، ونتلاقوا في فيديو جديد. مع السلامة.